لو هنحط تعريف لكلمة روسيا في المعجم أظن المفروض تكون أنا وبعد الطوفان، ولو أنا مش هعيش محدش غيري هيعيش. قبل ما نبدأ حابب أعرفكم إن في ناس كتيرة مش بتوصلها فيديوهاتنا ولا إشعارات من القناة، والحل بسيط ممكن نعمله مع بعض دلوقتي. اضغط لايك أو أعجبني للفيديو، بعدين دوس على اشتراك لو ما كنتش مشترك، وهتلاقي جرس التنبيه دوس عليه واختار الكل اللي هو أول اختيار عشان توصلك الحلقات أول ما تنزل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في الباش مؤرخ. شفنا مع بعض في الحلقة اللي فاتت إزاي روسيا أكلت علقة محترمة في الحرب العالمية الأولى من ألمانيا، وبعد وفاة لينين يوصل ستالين لحكم روسيا، وفي سنة 1933 ميلاديا يوصل هتلر لحكم ألمانيا، وتبدأ الحرب العالمية الثانية 1939 ميلاديا، ويهاجم الألمان روسيا للمرة الثانية تحديدا سنة 1941 ميلاديا. لكن الهجوم الألماني المرة دي كان أكبر هجوم في تاريخ البشرية، لأن ألمانيا هاجمت روسيا ب3 مليون ونص مقاتل. الألمان سموا الهجوم ده بعملية بربروسا، وده كان اسم إمبراطور ألماني في العصور الوسطى. المهم الروس ما كانوش مستعدين للحرب دي، وكان الهجوم الألماني كاسح حرفيا، فمات في أول شهر من المعركة مليون روسي، واتأثر من الروس في منطقة كورسك حوالي 600 ألف. وبعد كده يتحرك الألمان شوية باتجاه مدينة لينينجراد، وأسروا تقريبا 500 ألف روسي. ولما ستالين شاف خسائرهم الضخمة دي أدرك إن الهزيمة جاية لا محالة، فبدأ يستعمل سياسة الأرض المحروقة، وهي عبارة عن إن الجيش الروسي ينسحب وما يحاربش الجيش الألماني، ويحرق أي حاجة ممكن الجيش الألماني يستعملها، بيوت ومحاصيل زراعية أو أي شيء مفيد. وده سبب مشاكل كبيرة للجيش الألماني، فما يقدرش يتحرك بدباباته وطياراته لأن الإمدادات مش بتوصل ليهم بسبب الخراب اللي موجود على الطرق، وبسبب كمان إن الروس كانوا بيدمروا السكك الحديد، فالألمان معرفوش يبعتوا أكل وذخيرة أو أي إمدادات للجيش الألماني في روسيا، ويفضل الحال على ما هو عليه لحد ما يجي الشتاء. وكان الألمان على حدود العاصمة موسكو، لكن ما قدروش يدخلوها بسبب فصل الشتاء اللي كان شديد جدا على الألمان، ودرجة الحرارة وصلت ل40 تحت الصفر. وتوصل معلومة استخباراتية مهمة لروسيا من جاسوس كان موجود في طوكيو بيأكد ليهم إن الجيش الياباني مش هيهاجم روسيا من الشرق، لأن اليابان كانت حليفة ألمانيا في الحرب، فيسحب الجيش الروسي معظم القوات اللي كانت موجودة مع حدود اليابان ويبعتها تدافع عن موسكو. وبسبب صعوبة الجو والخراب اللي موجود على الطرق ما تقدرش القيادة الألمانية إنها تبعت أكل وذخيرة ولا حتى هدوم تقيلة للجيش الألماني، فيموت الجيش الألماني من السقعة. تخيل كده معايا تحتل روسيا وتقريبا تقضي على جيشها بالكامل، لكن في الآخر ما تعرفش تحتل موسكو بسبب إن الجيش بتاعك يموت من السقعة. ده حرفيا أسوأ حظ ممكن تشوفه في حياتك. هو يعني هتلر انتحر من شوية؟ ما هو من اللي شافه في روسيا. وده حرفيا نفس اللي حصل لنابليون بونابرت، كان معاه جيش ضخم جدا وحارب الجيش الروسي وهزمه. بس اللي مختلف شوية بين هتلر ونابليون إن نابليون قدر يخش موسكو، بس بعد ما دخلها لقى الروس حرقوا المدينة كلها، فنابليون لقى نفسه في مدينة محروقة ما فيهاش أي أكل ولا حتى مكان يقدر يبيت الجنود فيه، فيموت جنود نابليون بونابرت من السقعة. ودي رسالة لأي حد يفكر يحتل روسيا، ابقى تقل هدومك عشان الجو برد، لأن تقريبا أي جيش حاول يحتل روسيا قبلك كان مصيره إنه يموت من السقعة. عشان كده اتشهرت مقولة إن الشتاء الروسي هو أكبر عدو لأي محتل روسيا. ويبدأ الحلفاء يضغطوا على الألمان من الغرب، فيضطر الألمان يسحبوا قوات كتيرة من الشرق عشان يروحوا يصدوا هجوم الحلفاء في الغرب. ويستغل الروس قلة عدد القوات الألمانية ويتقدموا تدريجيا على حساب الجيش الألماني لحد ما يخشوا برلين في 1945، وتنتهي الحرب العالمية الثانية بهزيمة هتلر وانتحاره بسبب روسيا، ويبدأ فصل جديد مع التاريخ الروسي وهي الحرب الباردة بينها وبين أمريكا وحلف الناتو، واستمرت من 1945 ل 1991، وهو تاريخ انهيار الاتحاد السوفيتي وتقسيمه لدول مختلفة. وطول ال 46 سنة بتوع الحرب الباردة كانت عبارة عن حروب بالوكالة، وما كانش ينفع تتحول لحرب عالمية ثالثة لأنها كانت هتنتهي بخراب الأرض، لأن أمريكا والاتحاد السوفيتي كان كل واحد فيهم عنده ترسانة نووية تعدي 70 ألف راس نووي، وده يكفي لتدمير شكل الحياة على الأرض. لكن في سنة 2014 ترجع تاني الحرب الباردة بين روسيا بقيادة بوتين وحلف الناتو بقيادة أمريكا، لما تقرر روسيا احتلال شبه جزيرة القرم من أوكرانيا وتضمها للأراضي الروسية من جديد. وفي فبراير 2022 يقرر بوتين استرجاع كامل الأراضي الأوكرانية، وبتحالف روسيا مع الصين يكونوا أسسوا حلف قوي جدا في مواجهة حلف الناتو. وبتتبع التاريخ الروسي بالكامل من بدايته لحد نهايته هنكتشف حاجة مهمة جدا، إن روسيا كل همها إن هي تكون دولة عظمى وهتستغل أي حجة وبأي طريقة. نقول نفسنا أحفاد الإمبراطورية الرومانية ونقول على الحاكم بتاعنا قيصر،
ولو الموضوع منفعش وقابلنا دولة قوية زي الدولة العثمانية تقف قدام حلمنا، نقول على نفسنا اتحاد سوفيتي وننشر الشيوعية في العالم كله عشان يكونوا أتباع لينا. ما نجحش برضه نروح نتحالف مع الصين ونجتمع احنا الاتنين على كره أمريكا وحلف الناتو. خلاصة الكلام، الروس كل همهم إن هم يحكموا العالم بأي شكل وبأي طريقة. ويمكن تكون أصدق جملة نوصف بيها تفكير روسيا هي اللي قالها بوتين في آخر لقاءاته: إنه لا ينفع وجود هذا العالم إن لم تكن روسيا فيه. بمعنى أوضح، يا نبقى دولة عظمى يا إما هنضرب العالم كله بالنووي. وهم فعلا أقوى قوة نووية في العالم، أقوى كمان من أمريكا. وفي نهاية السلسلة نقدر إن احنا نلخص التفكير الروسي كله في جملة بسيطة، وهي يا نعيش عيشة فل يا نموت احنا الكل. ما تنساش تبص على المصادر وتعرفنا رأيك في الكومنت، وقول لنا حابب نتكلم عن ايه الحلقة الجاية. لو عجبتك القصة دوس اشتراك وفعل الجرس عشان تتابع حلقات البشمؤرخ. سلام عليكم.